بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة إن شاء الله هعمل معاكم أصابع الجلاش بالمكسرات من حلويات رمضان. هنعمله بطريقة سهلة وبسيطة. قبل ما نبدأ ياريت تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة لو ما كنتوش مشتركين، وفعلوا الجرس علشان يوصلكوا كل جديد. ويلا نبدأ. المكونات: معايا لفتين جلاش. الجلاش طلعته من التلاجة من ساعة علشان يفك. ومعايا الحشوة اللي هنحشي بيها الجلاش: سوداني مقروش وزبيب وجوز الهند وكوباية سمنة سايحة. ومعايا للشربات كوبايتين سكر، كوبايتين مية، معلقة كبيرة عسل جلوكوز، ونص ليمونة، وفانيليا سايلة. نجهز الشربات: نحط كوبايتين مية، ونحط عليهم كوبايتين سكر، معلقة كبيرة عسل جلوكوز، ونرفع الحلة على نار متوسطة لغاية ما تغلي. وأول الشربات ما يغلي نحط نص ليمونة، ونحط فانيليا سايلة، ونسيبه يغلي 8 دقايق. وكده الشربات جاهز، نرفعه من على النار. ومعايا كل حاجة جاهزة. نبتدي نلف الجلاش وندهن الصينية بالسمنة وندهن الجوانب. في بولة فاضية نحط المكسرات، ونحط جوز الهند، ونحط على الحشوة معلقتين 3 من الشربات التقيل، ونقلبهم كويس علشان المكسرات ما تخرجش بره الجلاش. نبتدي نفرد الجلاش، وباخد ورقتين وبغطي بقية الجلاش عشان ما ينشفش. ندهن بالسمنة أول طبقة من الجلاش، ونحط فوقها الطبقة التانية، وندهن على خفيف علشان يطلع مورق، ونحط الحشو على الطرف ونسويها. والف الجلاش كويس علشان ما يكونش مهوي. ونحطه في الصينية، وبعمل بقية الكمية بنفس الطريقة. ونقطع أصابع الجلاش الحجم اللي أنا عايزاه. ندهن الوش سمنة علشان الجلاش يحمر، ونحطه في الفرن على الشبكة اللي في النص. مدة التسوية بتكون ربع ساعة. دي شكلها بعد ما خرجت من الفرن. نحط عليها الشربات البارد،
سهل أوي وما بياخدش وقت وأحلى من الجاهز. دي كانت وصفتنا النهاردة، أصابع الجلاش بالمكسرات. كنتم مع بسبس كيتشن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.